السلام عليكم احبائي حبيباتي، عواشر مباركة مسعوده بكل ما كتمنى والعيد ان شاء الله على الابواب، الله يدخلوا عنا بالصحة والسلامة يا رب، وكل ما كتمنى ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في شهيوات مغربية في غانا. اليوم جيت نقدم لكم الحلوى ديال الطرون اللي معروفة في الشمال وفي طنجه وفي تطوان الشمال بصفة خاصة، بطريقة سهلة ومهله، واي ست يعني اي امراة تقدر تعملها في دارها بطريقة سهلة. خليكم معايا مع المقادير. هنايا كناخذوا اي بسكويت بغيتوه simple في يعني 500 غرام و500 غرام ديال بيان او الفول السوداني محمر او مقلي وكتقشروه. وعندنا هنايا 700 غرام ديال الشوكولا، 700 غرام ديال الشوكولا مذوبه. هاد الحلوى ديال الطرون كتجي غزاله غزاله. هنايا طحنا البيان او الكاوكاو في هاد الماكينة غزاله، هادي كتخلي بحال praliné، يعني كيجي شفت بحال زبدة الفول السوداني، خصو يكون على هاد الشكل هذا مطحون كيجي معلق. وهنايا في هاد الاثناء حنا كندوبوا الشوكولا ديالنا، هاد النوع ديال الشوكولا بلا ما ضفنا له الزيت، يعني سائل معنا. وكاين شي انواع ديال الشوكولا بغيتو تضيفوا لها واحد المعلقة زيت، ضيفوا لها معلقه ديال الزيت. هنايا كنلي كناخذنا الشوكولا ديالنا كنخليوها فوق الماء طايب باش ما يجمدش معنا، وكنبداو نضيفوا البيان ديالنا اللي طحناه مزيان، كنخلطوه تدريجيا هكذا، والشوكولا ديالنا على الكسويله فيها الماء يعني حمام مريم، وحنا كنخلطو. كنضيفوا الكاوكاو كامل او البيان وحنا كنخلطو. انا هنايا كنسرعت الفيديو كان طويل، انا ما كنبغيش نخلي الفيديو باش يقدر الواحد يشاهدو وما يعملش النقارات، واخا تعمل لهم دقيقة يعملوا لك النقارات، المهم ماشي مشكلة. ما خليت الفيديو كان فيه يعني فيه 14 دقيقة، رديته 5 دقائق ونص. وهنايا كنعملو شنو سميتو البيان كامل ديالنا وكنحركو، كنضيفو البسكويت تدريجيا حتى هو، حتى كنساليو الكمية اللي عندنا كاملة وحنا كنخلطو. هاد الحلوة دي كتجي غزاله فنه فنه ومزيونه، وتعملها باللوز، هي كتجي باللوز بالكاجو، يعني باللي كان بالبيان اللي كل واحد وقا تجيبو، حتى باللوز كتجي غزاله حتى هي كتجي غزاله. وحنا هيدا كنخلطو على هاد الشكل هذا، خصو يجي الخليط على هاد الشكل هذا. وفي هاد الاثناء هذا كنجيبو القوالب ديال السيليكون ديالنا، هي معروفة بهاد الرشمه هادي ديال الفرفاره، معروفة الحلوى ديال الطرون بهاد الرشمه هادي، واخرين اختياريين كتبغي تزوق وصافي، ولكن الرشمه الحقيقية ديال الحلوى ديال الطرون كتجي على هاد الشكل ديال الفرفاره، هذه هي المعروفة في الشمال. اما تقدر تعملوها في اي moule سيليكون عندكم اللي حبيتو، هذاك اختيار ديالكم، ولكن الوصفة الاصلية كتجي في هذا السيليكون هذا. وكنعمرو هنايا بالمعلقه ديالنا، كنعمرو حتى كنساليو الخليط ديالنا كامل. دغيا كتجمد معنا هاد الوصفة هذه، دغيا كتجمد وسهلة في التحضير ديالها، وكيبغيها اي واحد، كتجي لذيذة. والطريقة ديال الاحتفاظ ديالها في الثلاجة، كتعملوها في بواطه محكمة الاغلاق، وكتعملوها غير في الثلاجة من تحت، ما تعملوهاش في الفريكو. واللي تبغيوها كتخرجوها بواحد ساعة قبل ولا نص ساعة قبل على حسب الجو. شوف الشكلات كيفاش كيجيو مزيونين. هذه هي الطرون، هذه ديال الفرفاره هي الوصفة الحقيقية. واخرين الشكلات كيتزاد باش كتزوق الطبسيل ديالك، كيجيو على هذا الشكل هذا تبارك الله. وكتخرج كمية تبارك الله، كتخرج كمية. والتزيين كتقدر تعملوا لها، هي كتعمل لها الكراميل او الشوكولا بيضاء او سوداء فوق، وكيبقى الاختيار ديالكم تخليوها هكذا. بعد ما زولنا الحلوى ديالنا من ال moule، ها هي كتجي على هذا الشكل هذا. كاين اللي تبغي كتعملها بالكراميل او شوكولا بيضاء من فوق او شوكولا سوداء اللي حبيتو، او تخلوها هكذاك. والزواق الثاني، الزواقه الثانية عادية، واخرى بالشوكولا السوداء. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. وكنحاول ما امكن ما نعملش فيديو طويل باش ما الانسان ما يملش منه، كنعمل ما هو مختصر. ودمتم في رعاية الله وحفظه، وعواشر مباركة مسعوده بكل ما كتمناو ان شاء الله في وصفه اخرى جديده باذن الله.